عمي السلام عليكم. تفتح التكتك ما يظل عقل براسك، والله العظيم خبلونا سودنونا. عم السفياني راح يطلع، عم السفياني طلع، عم السفياني هسه بدمشق، عم السفياني على حدود سوريا، عم السفياني راح يوصل للعراق، عم السفياني راح يطب لكم، عم يذبح الوادم، عمي معركة يموتون 100,000، عمي يذبح النسوان، يطلع ما ادري شنو من بطون النسوان. عمي خبلت الوادم، بهدلت الوادم، الوادم عايزة فوق الضيف، فوق كهرباء ماكو، فوق الديون، فوق السلف، فوق الرواتب، فوق الجوع، فوق المصايب اللي تمر بالعراقيين. عمي يقولوا شوية اخبار حلوة، الدولة ان شاء الله تلغي السلف، ان شاء الله تفتح سلف جديدة، ان شاء الله تفتح تعيينات جديدة، ان شاء الله راح تزود الرواتب، تزود الرعاية، تزود.